احنا بيها. ولك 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 ولك، هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ تعال تعال تعال، معطب هذا. وتعال ولك. ولك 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 ولك. هاي شنو؟ هاي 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 هاي. خل اطفيه، خل اطفيه. شرد من ايديه. لا، ذاك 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 ذاك. مات؟ اكيد مات، بس دراجته، يو شوف دراجته وين. يعني خلينا نكمل. هذا شنو هنا؟ ولك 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 ولك. طاح الضبيك. ليش شتم ولك؟ تعال يمي. ولك شقه وياك، ولك ولك ولك. يا صدق ايش لا فيك؟ لا، ما تشاق، كذاب. يابا خلينا نتفاهم. انا جو اسم اللي يندق بيه يموت. هاي بنيه شالت وثية شماله. شخطتها. معقول انا هالقد ذي؟ ولك ولك ولك، شوف من عنده هي دراجة. ولك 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 ولك، احنا بيها. ولك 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 ولك. هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ ترى غير شغلة هاي. يا ما مشكلة. وانا كان اصلا صاير شي. يا ابويا. اقمز. ما نحن. ايه. بعدين شوية. ايه. هلا توصيله بلاش. ولك. حجي. يابا السلام عليكم. اليوم بالكرك. ان شاء الله. يا حجي روح اركض وراه. فيه. احجي اعذرنا، اخذنا سيارتك. شوف الشرطة. هي هاي. اذكركم بشيء. لا تقول ليش، يعجبني. Surprise. يا ابن ليش ولا كيش؟ دير بالكم. شوف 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 شوف. ولك. شوف بس. الا يدعمني لحبا. غير احنا نحبك. انكم شنو من بشرتم؟ حجية صدق كذي بشرهم هذا ولا الخبان يتخبون. ما ظل براسي. وين نروح هسه؟ يا معلم نزل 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 نزل. ايش بيه هذا تعثر؟ يا خطية ايش بيه هذا مات؟ يا حجي خطية هذا ليش مات؟ لحقه. ليش تعثرون يا كل ورا؟ يا دادا مات. ايه حجي انا ميت. تلاقيني انا؟ ولك. اليوم افلش سيارتك. تقعد رايحة. تعال ولك، زي ما قلت لي اوقف، لا تندق بالواجب. من الصوم وتنسى السحر. باوع. يلا يلا. شنو هالمطر هذا؟ يا صديق يحكي هذا. تعال يمي يا معود. فلشت الدنيا، انزل. ايه طلع لك يا واذب لك يا. هذا ولك جعصته. بعد عايش هذا قذر. يا ريت تعال اخذه. عفوا وشريت. والغش سيد. هلا. هذا شو عنده هنا؟ هذا حاط له جريدة بحلقه. حاط له جريدة بحلقه هذا. بلا خلنا نشوف وجهك. ما يخوف. ولك غريب ذيك المرة ليش تاكل الزعطوطة؟ جيت واكلتها. اكل بنتك؟ هذا اكل بنتك؟ شوف عنده عايش ياكل زعاطيط. يلا. ياكل وادم، شو ما عنده فلوس. يا شوف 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 شوف. اخ بويا. اخ تكسرت. انكسر حوضي. شنو السالفة؟ اي. القذي رهاج جريذي. شوفني شراك. طلع هسه من المستشفى، هسه يجون يعيشونه. راح اقول لي شرطه. تخبر الشرطة؟ هذولاك شرطة ولا هم اصلا. خل اروح. هلا هلا هلا، شوف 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 شوف، دراجة محتاجة. احترقنا يا معود. ما لك دخل، انت شو لك دخل؟ ولك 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 ولك، باو باو. صار بيه اخوي، تكسرت. خلف الله عليك، غير ما تستحي انت. هاي شنو زقيت خماك شي؟ انت منين؟ شو ما شافك هنا؟ ايش بيصفن هذا؟ عجيبة هاي الناس هنا، ايش تاكل؟ تاكل جريدية؟ ايش بيه هذا؟ خلينا نطلع هذاك. تعال يلا، ايش بيه هذا؟ الغسيل. تعال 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 تعال، هذا ابو جريدية. اليوم فلا تشرد مني. هاي كلاوتشي. ولا اخلص منه. هاي لك الحجي، حجي شعلي والله، اعذرنا. ولك ولك ولك، منظر حلو هنا. دقيقة، شنو هذا؟ طاح بي المسكين وذاك ما صار بيه شيء. عشان هاي شنو هاي؟ أمان ما تحب الله حد الآن ما بصدق. عشان جاي مشعل معي؟ وين هالشي؟ يا ابوي، عشان غطيت انا اطلع، هم غطيت. عشان هاي خماك شي.